اليوم اسيدي عندنا واحد المشكل ديال هاد الماكينه ديال التوريس فيها مشكل، ما كطحنش مزيان. هي خدامه ولكن الصوت ديالها ضعيف. ماشي هذا هو الصوت اللي خص يكون فيها. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. مرحبا. غادي نفتحوها ونشوفوا شنو هو المشكل اللي فيها. نجيبو بس نحاولو نشدوهم مزيان. نجيبو شي حاجة اللي فيها صفوص فرص. المشكل ها هو لقيناه، الخيط كان ملوي هنايا ولا ما عرفت شنو شتو. نقيوه ونرجعو نمونطيو الماكينه ونسمعو الصوت ديالها. نديرو لها شويه الزيت من هنا، شويه الزيت من هنا في هاد الباكا هادي. ها هي، وها الماكينه ديالنا سامارش. نديرو لها واحد شويه ديال الديكريبون. وتيسيرو على بركة الله. الصويت دابا كيولى. شحال هي الصداع حيدنا منها.